صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام، وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك، وأنت رجائي يا الله. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام، وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك، وأنت رجائي وأنت رجائي. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام، وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك، وأنت رجائي يا الله. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام، وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك، وأنت رجائي وأنت رجائي. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام، وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك، وأنت رجائي يا الله. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام، وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك، وأنت رجائي وأنت رجائي. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام،
لا يرام، وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك، وأنت رجائي، وأنت رجائي. اللهم احرسني بعينك التي لا تنام،